أبائي الكرام، إخواني الأعزاء، أبنائي المحترمين، في هذه المناسبة السعيدة أود أن أقف أمامكم وألقي عليكم هذه القصيدة. بسم الله الرحمن الرحيم. أزهر الكون ابتهاجا بالنعيم حين جاء المصطفى الهادي الكريم. أزهر الكون ابتهاجا بالنعيم حين جاء المصطفى الهادي الكريم. والليالي ازدهرت لما بدا نجل عبد الله والمولى العظيم. أزهر الكون ابتهاجا بالنعيم حين جاء المصطفى الهادي الكريم. والليالي ازدهرت لما بدا نجل عبد الله والمولى العظيم. بعدما عم على الناس الظلام وعلى الأمة ديجور عميم. بعد يأس من نبي مرسل، بعد عيسى ذلك البر الرحيم. وطم الجهل وغاص الناس في حالك سد الطريق المستقيم. بعدما أنكر خلاق السماء وتمادى الغي وارتاح الرجيم. فزغ النور على كل الملا من إله لم يزل برا قديم. في ربيع الأول السابع عشر فاستنار البدر بالنور العميم. وزهت مكة من أنواره، وزه البيت وزمزم والحطيم. يا له من فادح حل على دولة الشرك ومن خصب جسيم. يا له من فادح حل على دولة الشرك ومن خصب جسيم. يا له من سيد سال الورى، يا له من عابد عال مقيم. يا له من عادل في حكمه، يا له من زاهد بر حكيم. بشر الآفاق في مولده بازدهار من سنادات ذاك اليتيم. بشر الأمة جمعا أنه قد أتاها بطل سام عليم. في قريش لاح مصباح الهدى، فغدا الأعوج منه مستقيم. صاحب الأخلاق والبدر الذي خبر القرآن عنه والكريم. صاحب الآيات والدين الذي نسخ الأديان والعلم القديم. صاحب المعروف مولى الثقلين، خيرة الله وللعدل مقيم. صاحب البرهان من دانت له عرب، من دانت له عرب والعجم والعجم ذو الفضل العميم. هو خير الخلق لولاه لما خلق الخلق وما هب النسيم. هو خير الخلق لولاه لما خلق الخلق وما هب النسيم. هو سر الله إجلالا له، ننشد الأشعار والحفل نقيم. جاءنا بالدين أعلى قدرنا، كسر الأصنام في يوم عظيم. وله إيوان كسرى شرفا، كسرت أحجاره عاد رميم. وله الأصنام خرت بعدما عبدوها فانثنى الكل حصيم. وله الأطيار في أفق السماء، غردت تشكر مولاها الكريم.
كريم، وله وحش الفلا مبتسم، وبه الرحمن أولانا النعيم. سيد جاءت به آمنة، وبه قد حصلت فضلا عميم. سيد جاء ومن آياته سور القرآن والذكر الحكيم، وقد انشق له البدر كما قمدت من فارس نار حميم، وقد اخضر له الجذع كما عاد رطبا مثل ما كان قديم. وله الجنات مستبشرة، وبه قد أطفئت نار الحميم.